بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم حبايبي؟ انا النهارده هعمل معاكم عروسه جميله جدا. هعمل اعاده تدوير للعرايس القديمه والرول بتاع المناديل والكراتين. اي كرتون عندنا برضه قديمه ممكن نعمل لها اعاده تدوير، وهفرجكم ازاي. هحتاج طبعا عروسه قديمه النص الفوقاني بس، ورول كرتون اللي هو بتاع المناديل، ودايره من الكرتون بالشكل ده. وهحتاج كمان طبعا شمع عشان تضغط الشمع. كمان هحتاج فوم جليتر اسود او اي لون بقى انتوا تحبوه. انا هوريكم طريقه وانتوا تغيروا في الالوان زي ما انتوا عايزين. وهنا محتاج تل اللي هو بتاع اللي بنضيف بيه الهدايا، وكريستالات اي طبعا الالوان بتليق على التل بتاعي، والفوم. اول حاجه هعملها القاعده بتاعت الفستان. هلزق الرول في وسط الدايره الكرتون بتاعتي بمسدس بالشكل ده. هسيبه ينشف خالص، وبعد كده هجيب القماش الطول بتاعي هتنيه او هطبقه اربع طبقات، وهحطه بالشكل ده على الكرتون. وهبدأ أثبت من جوه. أنا كنت عاملة شمع جوه بس هو مش باين، ما صورتش الجزء ده. هثبت التول من جوه في قلب الرول بالشكل ده، ومن تحت هثبته برضو بالمسدس الشمع من هنا بالشكل ده.
خلاص دلوقتي خلصت الجزء اللي تحت بتاع الفستان. هبدأ دلوقتي أغطي جسم العروسة بالفوم. هعمل الطب يعني. هقطع طبعا الفوم بالشكل ده قطعتين طوال وقطعة مستطيلة عريضة شوية وقطعتين مستطيلتين صغيرين زي ما انتم شايفين كده في الفيديو. وهبدأ أغطي أو ألزق الفوم فوق جسم العروسة بالشكل ده. خلاص خلصت الطب بالكامل. هثبت بقى العروسة فوق الجيب او الفستان بالشمع، برضو بمسدس شمع حاملة الدوران بتاع الرول. وهثبت العروسة كويس واسيبها تنشف تماما وبعد كده هكمل. هنا حبيت أضيف جزء للطب من تحت زي مثلث تقريبا. هقص حتة من الفوم مثلثة وهلزقها على الوسط بالشكل ده. ادت منظر جميل جدا للطب.
العروسة دي هعملها محجبة، لأن شعرها طبعا زي ما انتم شايفين بايظ، وفكرة العروسة تبقى محجبة فكرة جميلة وجديدة للأطفال، إن هم ياخدوا على شكل الحجاب، وإن في هعملها الأول بندانة باللون الأسود، الفوم الأسود. قصيت جزء صغير خالص من الفوم وعملته لزقته قدام الجبهة، بحيث إن هي تدير كمان الجزء اللي هو بتاع الشعر ده كويس. وبعدين هجيب التل، جزء من التل مستطيل، هتنيه برضو كذا طبقة، وهلفه فوق حوالين راس العروسة بشكل جميل، وده منظر جميل جدا، أتمنى إن هو يعجبكم. كده خلاص خلصت العروسة، ده شكلها النهائي. أتمنى إنها تعجبكم، وهي سهلة وبسيطة جدا من الخامات، يعني تعتبر مش مكلفة خالص. هتعجب إن شاء الله البنات وهيتفاعلوا معاها. بس العروسة ممكن نستخدمها في أكتر من حاجة، ممكن تبقى ديكور حلو قوي على التسريحة، نحط عليها الإكسسوارات على دراعها مثلا، أو هي لوحدها كده تبقى واقفة، يعني مجرد إن هي تكون موجودة هي لوحدها ديكور جميل. وكمان أنا يعني العروسة دي استخدمتها كعروسة مولد في نشاط كانوا طالبين في المدرسة، عروسة المولد. عملت لها دواير اللي هي بتاعت عروسة المولد من الكريستالات. أنا كنت في فيديو قبل كده كنت عملت عروسة تانية، ده هنا شكل جديد ليها، كانت جميلة جدا برضو وعجبوا بيها، وأتمنى إنها تعجبكم وتديكوا أفكار لإعادة تدوير العرايس القديمة. وشكرا، وأشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله.